السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أحمد. بلشت المباراة أعزائي المشاهدين. برشلونة ضد أوساسونا في نصف نهائي كأس السوبر الإسباني. امبارح ديربي العاصمة مدريد، انتصرت ريال مدريد 5-3 على أتلتيكو مدريد. إذا ما حضرتوا المقطع راح أحط لكم الرابط بالدسكريبشن. يا رب برشلونة يفوزوا ونروح على النهائي لملاقاة ريال مدريد في كلاسيكو، بيكون نهائي كأس السوبر الإسباني. متحمس جدا للمباراة، واثق ببرشلونة. اليوم داخلين بهجوم فران توريس، رافينيا. أنا كشخصيا ما بقتنع بهذول اللاعبين، بس ما عندنا غيرهم. عندنا جواو فيليكس وعندنا فيكتور روكي في خط أو في قائمة البدلاء. طبعا ليفاندوفسكي الحاضر الغائب في العديد من المباريات. من رجع من كأس العالم ليفاندوفسكي حرفيا، إذا ما خاب ظني يعني ذاكرتي، من وقتها ليفاندوفسكي مختفي. بعرف السنة الماضية كان هو السبب الأكبر في تحقيق برشلونة لقب الليغا، بس الموسم هذا اللاعب جدا مختفي. تشافي هرنانديز علامات استفهام كثير كبيرة على هالمدرب وعلى الأسماء اللي عم بحطها والأسماء اللي بخليها في قائمة أو في خط البدلاء، يعني قائمة البدلاء. للأمانة الفريق بده دفاعيا عندنا أسماء ولكن ما في أداء صراحة. يعني تخبط كبير بأداء برشلونة هالموسم، خصوصا الفترة الحالية أداء بخزي للأمانة. حلو يا رافينيا، يا رافينيا في واحد معك فاضي ليفاندوفسكي، أقسم بالله أنك لاعب مفلسف ترى. والله من إجا من ليدز يونايتد هاللاعب ما اقتنعت فيه ولا بشلن ولا ب1% اقتنعت فيه. رافينيا لاعب أقسم بالله منفوخ على الفاضي، والله على الفاضي ولا حبة. بس بركض يا أخي. ليفاندوفسكي فاضي معك يا أخي، والله ولد صغير بفهم، مش لهالدرجة يا رافينيا. وبرازيلي وقصص وعلى الفاضي، ما اقتنعت فيه ابدا هاللاعب. لا هو ولا فران توريس اشتروا لي اياه ب60 مليون على ايش؟ والله عندي بالحاره ما بلعبه. يوه حلو الكره، حلوه يا كريستنسن. ان غاب ليفاندوفسكي فهنالك كريستيان او شو كريستيان اندريس كريستنسن، والله ما بعرف. ما علينا، اصلا تسلل حبيبي اراخو. حلو، كان جاب العيد كوندي. يما كان جاب العيد كوندي والله. اسمع انت مفقع وجهك، فش على النهائي طالعين. لا اوساسونا ولا أو ابو اوساسونا، برشلونة بس والباقي كله خس. ايوه، اهم شيء ما نبلع جول، اهم شيء ما ناكل جول، لانه حنخبص. والاهم انه احنا برشلونة نسجل في الشوط الاول عن جد، لانه جميع المباريات اللي عم نلعبها برشلونة من هون ل6-7 مباريات سابقة منفوز فيها بفارق هدف وحيد. متصورين ايش فيه المخضرب؟ برشلونة يفوزوا بفارق هدف كله 1-0 1-0 2-1 3-2 ضد فريق درجة رابعة. هذيك المرة مسخرة يا جماعة الخير. علامات استفهام على خط الهجوم وعلى خط الدفاع عندنا، والله العظيم. لازم يصير في تغييرات في تكتيك اللعب، في طريقة اللعب، بجميع الأشياء. ما تظلك ثابت تشافي على كل إشي. يعني أنا لو مكان تشافي هرنانديز بمباراة اليوم. حلو، دقيقة، شوت. لا يا حرام يا فران توريس، يا حرام. حلو، بس ما بدنا نضيع. اللي بيضيع بيستقبل، اللي بيضيع برد بعيدها بيستقبل. يعني فران توريس حرام عليك، والله حرام عليك. الزاوية فاضية كانت يا جماعة. نكون منطقيين. كتشافي هرنانديز لاعب كفيكتور روكي، لاعب شاب متحمس جدا، لاعب موهبة، برازيلي، هداف، تمام. ليش ما تلعب بتشكيلة 4-4-2 هجوم ليفاندوفسكي رفقة فيكتور روكي؟ حيعملوا ثنائية مرتبة يا أخي. جرب، لا تضلك تعمل لي 4-3-3. 4-3-3 عندك الجناح الأيمن والجناح الأيسر وجوده وعدمه واحد. فران توريس الغائب الحاضر الغائب. رافينيا نفس الاشي. يا أخي خلي 2 هجوم أحسن، خلي خط الوسط هم اللي يصنعوا للهجوم. أجنحة ببرشلونة ما بزبط من الآخر. كلنا جول يو والله عدت خطرين أوساسونا. وغياب تير شتيجن ما زال، وحضور لابينيا. صراحة حارس مميز، بيستاهل الفرصة اللي هو فيها هسه. طبعا بالدي مستواه جدا بخزي، يعني لاعب اقسم بالله ما هو عارف شو اللي بده اياه. لا والله اقسم بالله مستوى زبالة. يعني بالدي اعطيه كرة بيظل يركض فيها وبيطلع لك برا، كمان بيظل يطلع يركض.
يعني لا حول ولا قوة الا بالله. شنو نحكي؟ والله العظيم ظهير سيء بالموسم هذا، سيء، ما عنده حلول، لا دفاعية لا هجومية لا عرضيات زي العالم والناس، ما عنده اشي صراحة. لعب الونسو احسن منه والله هسه. يلا يا روبرتو، والله روبرتو انه احسن واحد. شوت ليفا مشان الله يا ليفا، شو هالشوت اللي بتعطي لي اياها؟ له دادي دادي يا رجل. ليفا اصحى اصحى، ليفا اقسم بالله صرت اكرهك يا ليفاندوفسكي. مش شوتي هاي تعطي لي اياها انت دادي دادي للحارس؟ الله اكبر يا رجل، شو هالمعتوه. ليفا يلا يا ليفا اصحى اصحى من النوم السبات اللي انت فيه، سبات السنجاب. هو السنجاب اللي بيعمل سبات صح يا جماعة؟ والله ما بدري. يو يا جندوجان، حلوة الفكرة والله، خدع الحارس وخدع المشاهد حتى. حلوة حلوة يا الكاي جندوجان. ايوه اعطيني شوي من سحرك تاع مانشستر سيتي. فيرمين لوبيز ليش مش اساسي؟ اذا فيرمين لوبيز بيروح على الهجوم وبيسجل اكثر من ليفاندوفسكي، ايش بدك؟ وحط لي اياه بالاحتياط. شو هالحظ اللي احنا فيه؟ اخ يا ليفا، حتى وانت لحالك خارج الشباك. الله اكبر، لعنة على ليفاندوفسكي والله العظيم. شو عامل بحياته هذا؟ والله ما انا داري. حلوة يا رافينيا، ما قصرت. يوه بطاقة صفرة، سيدي الحكم، سيدي الحكم استلق اصفر بنص صباحه. ايوه هيك، وحش وحش سيدي الحكم. مع انه على فكرة اخر لاعب، مع انه على فكرة اخر لاعب وممكن تكون حمرة. اخر لاعب ركزوا فيها. هذا بده يشوت ضربة حرة زي جونينيو، مفكر حاله هسه. خلينا نشوف جونينيو اللي جواته. يا سلام جونينيو يتألق. ياي هذا عن جد قلب جونينيو يا جماعة. والله ستر. والله لو جابها جول كنا تفشلنا وطلع يا لمين يمال. يلا يا ليفا تتهبلش، يا ليفا تتهبلش، تفكر لحالك سواريز انت. شتان ما بين والثريا يا سواريز وليفاندوفسكي. نهاية الشوط الأول أعزائي المشاهدين، برشلونة ما زال يعاني من العقم الهجومي. يعني برشلونة هجوميا زفت، جناح أيمن جناح أيسر مهاجم بهاي التشكيلة ما عنا للأمانة. ان شاء الله نشوفكم بالشوط الثاني، برشلونة يتألق اكثر واكثر. حطوا لايك اشتركوا وخليكم مع الشوط الثاني. بداية الشوط الثاني اعزائي المشاهدين من نصف نهائي كأس السوبر الاسباني في السعودية، برشلونة ضد اوساسونا. انتهى الشوط الاول 0-0. شوط برشلونة استحوذوا فيه، سيطروا فيه، ولكن العقم الهجومي دائم ودائم في هجوم برشلونة، وبالاخص أخص ذكري لروبرت ليفاندوفسكي البولندي، على أمل أنه يرجع البني آدم زي العالم والناس. لأنه شوفوا 10 دقائق 15 دقيقة لدقيقة 60 شاف ليفاندوفسكي مشرت. للأمانة يدخل فيكتور روكي، ما يعطي فيكتور روكي ربع ساعة، لا أعطيه نص ساعة في مباراة زي هيك. أو يطلع فران توريس ويدخل محله فيكتور روكي بكل بساطة. شوت يزم، شو مالكم يا جماعة الخير؟ برشلونة اقسم بالله ولا حبة، لا بالتسديد ولا بالتمرير ولا بالعرضيات ولا بإشي. أجنحة زبالة، أجنحة زبالة. فران توريس عبارة عن لاعب مختفي. والله لو أنا أروح ألعب أحسن منه بدون مبالغة يا جماعة. سيء سيء سيء. كيف أنت لاعب تلعب ببرشلونة؟ أنت كيف ببرشلونة؟ والله لا في تناغم، وبتقول كأنه بحياته ما لعبوا مع بعض بالتدريبات. أبدا بيلعبوا بلاي ستيشن بالتدريبات. شوت يا ليفا، يسم اخيرا ليفاندوفسكي، اخيرا سكتني. انا بدي اياك تسكتني، انا بدي اياك تسكتني يا ليفاندوفسكي. اخيرا ظهر، اخيرا. بس الهدف ما بيغطي على عيوبك، بس هدف مهم ومن لاعب مهم بتوقيت مهم. شكرا يا ليفاندوفسكي، اخيرا ريحنا يا ليفا. وحش، سجل انت قناص، كفو. نو فاول، هدف تم احتساب الهدف. اخيرا يا ليفاندوفسكي. خروج سيرجيو روبرتو ودخول بيدري، وخروج فران توريس. هاي مني انا بحكي لكم اياها لسه ما بينوا. وحيدخل محل جواو فيليكس. 1-0 بدقيقة 60 متبقي نصف ساعة.
الآن بدري راح ينثر سحره في الملعب ويضيف بعض من المتعة، لأنه لاعب صراحة ممتع ما حد يختلف عليها، صغير في السن وممتع. كفو عليكم. نعم، فران توريس وسيرجيو روبرتو، ودخول بدري ودخول جواو فيليكس. حلوة، يلا يا فيليكس شوت. حلوة يا فيليكس، حلوة. اللي عمله فيليكس ب5 دقايق باللقطة هاي فران توريس 60 دقيقة ما قدر يعمله. 60 دقيقة ما قدر يراوغ مراوغة تسديدة، ما قدر. في فرق يا تشافي. فكر يا تشافي، فكر ببيع فران توريس الاستفادة من مصاريه. صراحة يا جماعة ما راح يقدم لك فران توريس لا هسه ولا لبعدين. اللاعب معروف قدراته، بالحظ بتيجي فقط لا غير. ايوه، ركز يا فيليكس، يا عمري يا فيليكس. يا رب ركز، شوت. خلصها والله خلصها لمين؟ الجوهرة لمين يامال يظهر بان عليك الأمان. أخيرا هات لي الريال بالنهائي، هات لي الريال. هس ولا كلمة. لامين يامال لديكم، لا خوف عليكم عزيزي. 2-0 والله كفو. صوتي انبح من كثر المدح. يا الله هات لي الريال بالنهائي، هات لي الريال. طبعا اللي أبدع واللي أقنع واللي أمتع في هذه اللقطة جواو فيليكس للأمانة، ولكن لامين يامال الإنهاء لا يوصف من جماله. لامين يامال ليفاندوفسكي اليوم حلاوة يا بقلاوة. 2-0. ثالث يا عمري، روح يا رب. ثالث شوت. حرام عليك. كان في ثالث. نهاية المباراة أعزائي المشاهدين، وتعالوا علي جاي على النهائي يا عزيزي ضد ريال مدريد يوم الأحد. قريبة يوم الأحد، انتم شايفيني 100 ضد ريال مدريد في نهائي كأس السوبر الإسباني. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا بالمقطع. ألف مبروك لجماهير برشلونة، وهذا نايس سليب يا جماهير مدريد اللي اليوم كنتم متوقعين انه نخسر. بنشوفكم بالمقطع الجاي، وجمعة مباركة علينا وعليكم ان شاء الله، والسلام عليكم.